الله يرضى عليك يا هلال، الله يرضى عليك يا أمير. أنا شغلتي بالدنيا خلصت، عملت اللي علي. والله الله سبحانه أعلم بنيتي. رح أترك الدنيا بقلبي 3 قصات، قصة على أبوكن وقصة على زيد. وقصة من أمينة المغضوبة اللي حطت راسنا بالطين. أمانة برقبتكن، والأمانة صعبة. أمينة، أمينة رح ترجع من كل بيت، بس تجي أمينة تذبحوها بنص الحارة، ما بتطلعوا بجنازتها، ما بتقبلوا عزاها، ولا بتخلي حدا يترحم عليها. والله مرجيني نورسلان رح يصير ويتصور، وريحته الندنة رح تخنق الكل. ارضي علي يا عمو. اتركوني لحالي، اتركوني لحالي. يا عمو. الله يرضى عليك يا رسلان، الله يهديك.